بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نذكر هنا في سنة 86 للهجرة في خلافة الوليد بن عبد الملك باني جامع دمشق. فيها من توفي من الأعيان، فيها مضرب بن عبد الله بن نشخير، كان من كبار التابعين، وكان من أصحاب عمران بن حصين، وكان مجاب الدعوة، وكان يقول: ما أوتي أحد أفضل من العقل، وعقول الناس على قدر زمانهم. وقال: إذا استوت سريرة العبد وعلانيته قال الله: هذا عبدي حقا. وقال: إذا دخلتم على مريض فإن استطعتم أن يدعو لكم فإنه قد حرك، أي قد أوقظ من غفلته بسبب مرضه، فدعاؤه مستجاب من أجل كسره ورقة قلبه. وقال: إن أقبح ما طلبت به الدنيا عمل الآخرة. أقبح ما طلبت به الدنيا عمل الآخرة. كان الله غفورا رحيما. صلى الله عليه وسلم على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.